السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعضاء وزوار قناة موبي أون. معاكم محمود. حلقة النهاردة إن شاء الله هنتكلم على برنامج نويز ريديوسر، البرنامج الشهير. كل الناس أساسا شرحت الموضوع دوت، بس في ميزة رهيبة جدا جدا نزلت التطبيق، فحبيت إن أنا أشرحه معاكم وأشاركه معاكم، وبإذن الله يعجبكم الفيديو. تابعوا معايا الشرح بعد الفاصل. أهلا ومرحبا بكم مرة تانية. زي ما قلنا في مقدمة الفيديو هنتكلم على برنامج نويز ريديوسر. البرنامج ده يا جماعة، ناس كتير زي ما أنا قلت في مقدمة الحلقة إن ناس كتير شرحته، بس الجميل في البرنامج ده إن حصل له تحديث هوريهولكم دلوقتي. خرافي خرافي جدا جدا جدا، وبرنامج جميل جدا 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 فوق ما تتخيل. طبعا احنا متعودين على قناة موبي اون ان احنا بنشرح كل التطبيقات الجديدة اللي بتنزل او اي تحديث بينزل على تطبيق. وطبعا التطبيق اللي هو النويز ريديوسر ده لازم يكون موجود على موبايلك، لازم يكون موجود على موبايلك، سواء انت كنت بتشتغل في اليوتيوب او بتشتغل في الفيسبوك او بتشتغل على اي منصة، او مثلا حتى مستخدم عادي. فالبرنامج ده جميل جدا جدا وهيساعدك في حاجات كتير قوي. تمام. طيب اول حاجة بقى كده نبتدي نفتح البرنامج. دي واجهة البرنامج. تمام. دي طبعا النسخة اللي هي العادية، مش المدفوعة، مش البريميوم. فطبعا ما بيكونش فيها مثلا فيها حاجة زي ميني فورمات، ان حاجات كتير والنو ادز وانليميتد دي نويز. تمام. انت ممكن تشتري لايف تايم ب 639 جنيه و99 قرش، يعني حوالي 640 جنيه. ولو انت مثلا اشتريت شهر واحد بحوالي 160 جنيه، يعني 159 و99 قرش. ولو اشتريت أسبوع واحد ب46 جنيه و99 قرش، يعني 47 جنيه بالظبط. دي الخطة اللي هي الايه المدفوعة. لو انت عايز تشتغل على الخطة المجانية يعني زي حالاتي كده، هوريك ان البرنامج بيشتغل على الخطة المجانية وبيديك نفس الأداء برضو، بس ما بيدكش طبعا كل اللي هو من غير اعلانات، وان انت تعمل فورمات لحاجات كتير وانليميتد ديس نويز ديت. جميله جدا. ما تنساش بس برضو في اول فيديو كده برضو ان انت تعمل لنا لايك وشير وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد معانا على قناه موبي اون. نبدا في الشرح على بركه الله. نخرج كده بقى من البريميوم ده. تمام. دي واجهه البرنامج. طبعا البرنامج زي ما انتم شايفين كده بيكون فيه اعلانات. عندنا كده في الواجهة بتاعة البرنامج حاجة اسمها import file، وحاجة اسمها save it as، والبرو فيرجن، والبلاي اوريجينال، والبلاي نويزليس. طيب الحاجات دي كلها ايه؟ اقول لك انا بقى الحاجات دي كلها ايه. اول حاجة الامبورت فايل دوت. ده اللي انت بتجيب من عليه الفايل بتاعك اللي انت هتعمل عليه اللي انت عايز تعمله إزالة التشويش وتخلي الصوت بتاع الفيديو جميل جدا، ما يكونش فيه أي ضوضاء أو أي حاجة من الحاجات ديت. تمام. طيب احنا هنا كده هندوس على كلمة import file، وهوريكم فيديو اللي احنا سجلناه في الأول قبل ما هو يتعمل له نويز كان عامل ازاي وتسمعوا صوته. وعلى فكرة يا جماعة البرنامج ده دلوقتي بقى حاليا بقى بيشتغل بالاي اي، بالذكاء الاصطناعي، فبالتالي بيعرف يقرا التشويش كويس وبيعرف يشيله كويس جدا جدا حتى على النسخة العادية. تمام. والجديد بقى لما احنا ندوس import فايل هنا هنلاقي كلمة اوديو وكلمة فيديو. تمام. هو كان الاول كان اوديو، دلوقتي بقى فيه اوديو وفيديو. يعني تقدر ان انت تعمل نويز، يعني تشيل النويز من الفيديو ومن الاوديو كمان. هو ده التحديث الجديد اللي هو باسم الاوديو. تمام. احنا هنا كده دوسنا على كلمة فيديو، ندوس على كلمة فايل. ده الريكورد اللي انا عملته في الاول. تمام. هو كده بيسحب الفيديو ويدخله على التطبيق.
على حسب بقى طول التطبيق، فانت بتستنى يعني بياخد حوالي مثلا 10 ثواني 15 ثانية اهو. بيقول لك مرياج اوديو تمام، فيديو بروسيسنج فينيشيت. تمام، يعني دخل الفيديو التطبيق. دوس هنا اوكي. بص لو انت دوست بقى على بلاي اوريجينال ده اللي هو الصوت الاساسي. اسمع بقى كده الصوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم أعضاء وزوار قناة موبي أون. معاكم محمود. لو أنت سمعت الصوت ده كده 6 ثواني دول، هتلاقي إن الصوت كده يعني تحس إن هو إيه، وحش جدا، وفي تشويش وحاجات فظيعة. تمام. لكن دلوقتي بقى عشان نقدر إن إحنا نشيل التشويش والنويز ده كله، ندوس بقى على كلمة بلاي نويز ليس. تمام أهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم أعضاء وزوار قناة موبي أون. معاكم محمود. حلقة النهاردة إن شاء الله هنتكلم على برنامج. تمام. شفت الفرق ما بين الصوتين؟ الفرق ما بين الصوتين جميل جدا، جميل جدا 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 جدا. البرنامج ده بيشتغل بالاي اي، الذكاء الاصطناعي، فبيكتشف ال- التشويش وبيشيله. طيب احنا دلوقتي حملنا الفيديو داخل التطبيق، هنيجي بقى نعمل له سيف منين؟ من عندك، من كلمة اسمها سيف اس، اللي هي الكلمة دي. تمام، او بشكل ديسك ده تدوس له سيف اس من هنا كده. تمام، هو بيقول لك بقى عايز تسيفها ويف، ولا اوديو فورمات، ولا ام بي 3، ولا فيديو فورمات، ولا ام بي 4 فاستر، ولا ام كي في. في عندك 3 جي بي وايه وال في. يعني امتدادات بقت كتير قوي على فكرة. الامتدادات ديت ما كانتش موجودة، يعني الامتداد ده كله ما كانش موجود اصلا في النسخة اللي هي اللي كانت قبل ديت، قبل التحديث. فاحنا طبعا عشان مثلا الناس اللي هم بتشتغل على اليوتيوب، هننزلها ام كي في، ومكتوب عليها بين قوسين فاستر، يعني سريعة، سريعة جدا، بتنزل بسرعة، ما بتاخدش وقت فيها يعني. على طبعا على فيديو 29 ثانية زي ما احنا شايفين، فهنقول له ام كي في فاستر. تمام. يبتدي بقى ينزل اهو بلانس 9 مينت وفيديو سيفد سكسسفولي. بتقول له هنا اوكي، وكده كده نزل معاك وما فيهوش اي مشاكل. وكمان تقدر ان انت تخش برضو على الفايلات بتاعتك وتلاقيه. يعني مثلا احنا دخلنا هنا كده الفيديوهات، اهو تلاقي الفيديو نزل 6 و5. وأنا أساسا الفيديو اللي أنا كنت مصوره كان 6 و7 ميجا بايت. فبالتالي بتلاقي بقى طبعا إيه ببرنامج الإكس ريكوردر هو ده اللي موجود. فطبعا نزله أسرع لأن هو 6 و5 ميجا بايت، فبيضغط لك كمان الملف. فمفيش أحسن من كده والله العظيم، وبرنامج 10/10. وفي نهاية الشرح بشكركم جدا على المشاهدة وعلى صبركم معايا. وما تنساش بقى تعمل لنا لايك وشير واشتراك، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.